انا كنت متزوج بيت بحري، لا ويا امي ولا هاي، بيت بحري. زين. المرة قامت ما تنظف، احاسبها، قامت تخابر على اهلي، خابر على اهلها. حاسب على شنو؟ على التنظيف. اليوم الرجل له حق يجي تعبان يلقى البيت وسخ، له حق لو لا؟ طبعا. وصل لو لا؟ طبعا. قامت اهلها يتدخلون وهاي، قالت بعد ما اعيدها. قلت لها عم الله عليك، سمعت يا حامد طشت علي سكريه، خبر عليها شيء، طش علي سكريه هم من قلت مين خالد. قلت لها يا بنت الحلال، انت لا تحسبون روحك زي من غريبة، انت يمي انا سويت جيبي عملية طبيعي، انت يمي تجي امي تخدمك واخواتي، يعني تقبلها تقول لامها وتقول لاختها شنو تريد تجي امي توقف يمي تغلط على امي. لا بس اكو في اسمعني. بس اكو في الشغلة. لا مو خابرت اخوها، بس اسمعني. بس اسمعني حتى ابسط لك الامور هاي. ورايحك، هاي الشغلة عائلية. لا اسمعني يا حبيبي. اي مو لا مو اعطيك الزبدة، خابرت اخوها قلت له اخويا هيك وهيك، قال لي واذا اخذ اخته اجى البيت اخذ اخته ما ترجع. شو اسمك بالخير؟ سيد يوسف. سيد يوسف؟ اي. سيدنا حبيبي، هذا الموضوع اترجاك رجاء من اخ لاخوه. اي. موضوع عائلي، زوج اسمعني الله يرضى عليك، موضوع هذا عائلي، صح لو لا حجي؟ مو يريد اعرف القضاء مو شنو شو يقول لي هسه من انا هاجرها ما تقبل ترجع، ها راح تاخذ نفقه، صحيح لو لا؟ زين انا حاولت ارجع، هي حاضره وغايبه 10 ب 10، صحيح لو لا؟ اي. حاضره 10 ب 10. اي. هم شو يردون؟ يردون 32 مليون. يا شنو هاي 12 مليون؟ إيه؟ قالوا انت ضاربها بسكينة. عمه لا ضاربها بسكينة، غير اكو تقرير؟ مو صحيح لو لا؟ تقرير طبي. مو صحيح لو لا؟ إيه؟ ما يسوون. خبرتني ورا يومين يا بنت الحلال سجلت عليه تسجيل صوت، هاي اللي يريده ضاربك اني؟ قالت لا. صاب بيك؟ قالت لا. قصر وياك من المصرف؟ قالت لا. قلت اخوك شو هيك؟ قالت لا ما عليك بيهم. اختصر لك اياها بموضوع. اي. عندنا قضاء. اي. وعندنا محكمة. القضاء يقول لي بس مطاوعه، استاذ اسمعني، المطاوعه حاله زواج جديد، شلون؟ هسه من يسوي مال مطاوعه؟ غرار جدد، ذهب جديد، تعال اسوي لها نيشان وذهب جديد وبيت، ها؟ حاله زواج بس ما حجر عدل. هذا القانون. وصلوا من اللي هجر منو؟ وما يقبلون ترجع. من اللي هجر منو؟ هي راحت اخوها اخذها وراح. وش قد بقت هناك؟ هي من الشهر ال 12 ولهسه. بعد اكو خلي موضوع بيها محامي وقانون، والقانون يتخذ الاجراء. زين انا رجال كاسب، رحت المحامين يطلبون 1.5 مليون والغرض هسه تاكلها بال5 ملايين استاذ، وانا رجال كاسب، شوف هاي كلها بالعماله وبالشمس، والله حتى وجهي محترق من اللحين. هذا لك حق تاخذه، يعني مع القانون هو هاني كتابة الادلة عندي. القضاء هو الفيصل. اي. زين. انت ضاربها بعدين سوي الله شاهد علي. بس انت مو عندك تسجيل؟ اي مو قال لي سيد. لا ايش قال لي؟ قال لي لا هيك عندك دليل وسجلت على بيتنا؟ ايش قال لي؟ وحق موسى بن جعفر وبعافيته. قال لي يلا نقيم عليك دعوه يم مكتب السيد، تطلع انت ضد المظاهرين وضد التيار الصدري، عمي جيب التيار الصدري خلي يطبون غرفتي. اليوم ضد التيار الصدري عليك 5 صور مال السيد. حجينا الله يرضى عليك. وحرجع واقول لك يا خلي انا عفوا يمك حجينا. اكو قانون، القانون هو الفيصل والقضاء هو الفيصل، عندك كل الاجراءات واتخذ بها الاجراءات القانونية. ماشي؟ المشاكل العائلية لازم بها قوانين، وانت عندك اهل هم عندهم اهل. واكو موضوع دائما نقول اكو كباريه واكو قانون. وصلت العمام ما يسوون شيء. ما عندك كباريته؟ هو كبير اخوها. انت عندك كباريه؟ رحنا ما سووا نتيجة. خلاص اكو قانون تاخذ الاجراءات القانونية. ما الله عليك، الله يعطيك العافية. هلا عمو.